بالحلقة الجاية. ما بعتقد انه فينا نعيش نحن اثنين مع بعض مرة ثانية. ليك كذبة بقى، بدي اسمعك. كيف معقول يتصرف بيا لأنا؟ أنا مقتنع كثير بهالخطوة الجبارة، وهي إني خبرتك الحقيقة. قلوب تائهة من الاثنين للجمعة 6 المساء على الجديد.